دي اسمها ايه يا هشام؟ دي سمكه القراد. الارنب صح؟ اوعى يا هشام، ده مسمومه دي ولا ايه؟ انت عاوز تموتني اتش. بصوا يا جدعان عامله ازاي، منفوخه ازاي. دي صغيره. دي مسمومه. دي صغيره، الكبير منها بقى بياكل السمك تحت اصلا. دي ما تتاكلش يا هشام، بس في ناس بتنضفها وبتاكلها على فكره. بتتاكل، بس بتتاكل بطريقه معينه. فين الطعم اللي اهو كويس اهو، بيظبط لي الدنيا. انا شكلي مش عارف احط الطعم كويس اصلا. صياد ماهر يا محمد، مش عارف اوريك الحيتان اللي هتطلع دلوقتي. حيتان. بصوا يا جدعان السمك ده، السمك اللي احنا طلعناه، السمكه الحمراء دي تعبي وشقاية. تعبي وشقاية. تعبي وشقاية اهو. ده الحوت اللي طلعه محمد النهارده. بصوا السمك عامل ازاي صاحي. محمد ايه لا انا اكلت. ما انا باكل اهو. دي حلوه، بص جايبها من كفر الدوار. امسك هات يا سلام. عمو، بص تونه عنيده، مش هتاخد تونه، مش هتاخد غير تونه. ده الزي الرسمي بتاع الصيد بتاع اسلام يا جدعان. اهو اقل من طلعت كام سمكه يا اسلام؟ لا طلعت شويه حلوين. طلع شويه حلوين، وانا طلعت حوت اهو. الحوت الاحمر ده على فكره السمك ده بينفع، ده بتاع البحر الاحمر عشان كده احمر. لا والله، ده انت بتهزر بقى، ده انا هوريك اعمل ايه دلوقتي.